استمرت حياتها وهي تثور الشاي. كان حالكا وحلوا كليالي انتظارها. كان ربها وحيدا، كان خائفا ومرتبكا. حين ضاقت بزوجها الورع جاءت بجنية ودستها في الفراش، ومن أجل طرد الملل من دارتها افتعلت عراكات مع كائنات لا ترى. كل ليلة برعت أكثر في انتظار غودو. لم تمل أبدا، ولم يشاركها أحد بطولة الانتظار، إلا أنها على العكس من بيكيت كانت تعرف ملامح غائبها، وكانت أكثر دنيوية حين أيقنت أن الحياة علة ولن يحل عقدتها منتظر. رمشت للإله الوحيد وبقرت مرارتها بالدخان، وغفت غفوتها الأخيرة بلا ضجة، بلا أحلام أليفة، بلا شاي حالك كأيامها، ولا حتى جنيات. فقط سعاليها بقينا نربيها من بعدها ونبالغ في تروير أفعالها.